أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله يا رحمن يا رحيم يا الله. نعم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي. الله يا شيخ محمد. نعم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي. الله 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 الله. نعم. مكتوبة بالاستوديو، مكتوبة هنا. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا. ما شاء الله. الله جل الصانع. الله. جل شيخ محمد الصانع. هذا هدف يا أرسنالي. سلام. ما شاء الله. يا سلام. سلم. نعم نعم. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. يا عيني يا عيني. اللهم آمين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. الله. يا سلام. الله جل الله. الصانع. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا أيوة. وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. وتوفنا مع الأبرار. آمين يا رب. اللهم اجعلنا ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك. يا عيني عيني. الله الله. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. اللهم آمين. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. اللهم آمين.
وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. الله الله إنك لا تخلف الميعاد. إنك لا تخلف الميعاد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.